السلام عليكم. وعليكم السلام يا فندم. مالك في ايه؟ اتفضل، تشرب ايه؟ الحقيقة انا عندي مشكلة كبيرة ومش عارف اتصرف فيها ازاي. انا حاسس ان انا ضايع وحاسس ان انا تايه ومتلخبط. انا الموضوع باختصار عشان ما اطولش عليك، كنت بره مصر واتفاجئت مرة واحدة ان وانا بره مصر وببعت لزوجتي فلوس شهرية كل شهر، وببعت لها مبلغ كويس جدا، يعني عايشة في احسن مستوى. اتفاجئت قبل ما انزل بشوية خلافات، فقلت لها ده انا نازل. قالت لي انت هتنزل مش هتلاقيني. وبعد كده عرفت ان انا عليا احكام وانا راجع في المطار. وقفوني وقالوا لي ده انت عليك احكام. ولما طبعا اتصدمت بقول لهم احكام ايه، قالوا لي دي نفقات زوجيه وتمديد قايمه وحاجات كتيره واحكام كتيره ومنع من السفر وترقب وصول. لولا الناس الله يبارك لها يعني اتعاطفت معايا وقالوا لي على الاجراءات، ووجهوني وكتبوني كتبوني تقريبا تعهد او كده ان انا اعمل الاجراءات، وانا تايه ومش عارف اعمل ايه. بص يا فندم، للاسف الحالات دي احنا بنشوفها كتير من الزوجات اللي ما بيعرفوش ربنا، يعني ضد ازواجهم. فعشان كده انا انصحك فورا ان انت تكشف على نفسك عشان تشوف ايه القضايا اصلا اللي مرفوعه عليك، وبعد كده تطعن على كل الاحكام اللي انت بتتكلم عنها دي، وتقدم للقاضي ما يفيد ان انت اصلا مش مقيم في مصر وكنت خارج بره مصر اثناء صدور الاحكام دي عليك. وبعدها تقدم له وتقول له ان انت من حقك تستأنف في اي وقت، وان القانون اداك الحق ده واباحه ليك طبقا لنص الماده 213 مرافعات. ده اللي هيخليه يفتح لك الابواب بتاعه مواعيد الطعون، عشان تقدر تطعن على الاحكام براحتك وما تبقاش مقيد بالمواعيد اللي القانون ذكرها. وربنا يوفقك وان شاء الله تخرج من اللي انت فيه. ولما هتقدم كل ده ان شاء الله القاضي هيعرف ان انت تم الضرر، او ان انت وقع عليك ضرر فعلا، وباذن الله هيراعي كل ده في الاحكام وربنا يوفقك.